نحبهمش. انا واحدة من الناس ما نحبهمش، نزكيهم ونحسن لهم وما نحبهمش. انا راني ما نحبهمش، لا عنصرية ولا داخلية ولا خارجيه، انا ما نحبهمش. انا حومه كاملة كلها تودرت، الاولاد كلها مشات للحبس في جرة السويدي. يمشي يشكي volet rouge blanc، volet rouge blanc. الملفت للانتباه التوسع نتاعهم في فترة وجيزه. من المسؤول؟ تحس فما يد مسؤولة وراء تزايدهم اليومي في المجتمع التونسي. رانا ماهوش ميز عنصري، راهو التواجد نتاعهم يهدد امن البلاد. لا خلاونا اخدم، لا خلاونا حتى شيء. تحب نعطيك كلمة الحق؟ علاش تو معناها في الحوم الكل يندروا فيهم ويعملوا لهم؟ علاش؟ خاطر هما عندهم الروات، عندهم الدنيا الكل، عصابات راهم، حروق، امور، كل شيء. في بالك انت شنو؟ حتى امور حروق رياس راهم في بعضهم، حتى تونسي راهم يخرج بيهم. انت تدخل الدار هذه، ابسط حاجه، اي دار نتاع وصفان تدخل لها ما تخرج منها 10 12 مليون، تاخذ اللي تحب. كثروا بصراحة، ولاو يعملوا في المشاكل، يعملوا في العرك، يعملوا ولاو طرشي. تعمل مشكلة مع واحد الكلهم يدوروا فيك، فهمتي؟ حتى وليداتنا ولاو يتجنبوا، ولاو المؤونة بصراحة يشدوا الصف معانا وبتبوريب ويفكوا كل شيء، وكل شيء معناتها يحبوه هما الاولين وهما اللي مسيطرين. تعرفش عندهم حانوت نتاع حجام لهنا، كل انواع السحر، كل انواع المخالفات الكل يعملوها. راهم اولياء مس يتعاركوا بضرب البونيه. وهما هم كارين يدي الدار ب 400 دينار يسكنوا فيها 12 12 واحد، كل واحد 5000 10000، ولاو يبراكيو ولاو يجيبوا في ال drogue ولاو يجيبوا في الزتله. ياسر تعبت علينا ودي، ما عادش لاقيين حتى محلات. تو العباد تلوج على بيت باش يكري بيت ما يلقاهاش. تعبت علينا ياسر، وهم ولوا يخدموا، ولادنا قاعدين وكلهم ولوا يخدموا خاطر يرضوا باللي يجي. دي احنا ما لقيناش باش في نعيشوا، باش يزيدوا هما ياك هاو يهزوا رواحهم ويروحوا ولا يشوفوا منظومة اخرى ولا بلاد اخرى يمشيوا، ولا خلي الشباب يخدم، خلي العباد تخدم على رواحها. انا واحدة من الناس، انا امراة، كان يقولوا نهار باش يخرجوا السوادين، انا واحدة من الناس باش نمد يدي ومانيش باش نرحمهم، نقول لهم اسرح، ما عادش نحبهم. كاو هي تاخذ ستيكا كسكسي، انا ما نجمش ناخذ باكو كسكسي. هي قادرة تشري كاج وزيت بالدبوزه، انا مش قادرة دبوزه. وتقول لي سوادي، بالله يوريهم لي هالسوادي. تمشي للبلاد تلقاهم بلعب السوادين، ما تلقاش وين تنصب حتى بطرف معدنوس، السوادين ينصبوا. يفهمها لي هذه، اما هي دولة، تقول لي الدولة. طيبت طابونه، شوي طابونه باش نخدم بها على صغاري، وهزيتها الباب الجبلي نصبتها وين باب الحوت، يشوط لي فيها برجل، قال لي توا تهزها. هزيتها وروحت، مشيت نلقط في الدبابز، ندور في وسط البلاد، كان تراو فيا الكل راكم تراو فيا، ندز بالكروسه وفي rond-point باب بحر وفي النصريه والكل. ضربتني جايتنا كرهبة الحاكم وهزتنا وباب الجبلي هكا بالسودانيه. احنا لا ما عندناش الحق باش نعيشوا فيه. فكوا جميع المهن، دخلوا جميع البيوت على اساس nursing، ان تشد لك صغير او تطبخ او تنظف. كيفاش يا توانسة تسمحوا بهذا؟ سامحني في كلمة باش نحط لك entre guillemets، يا اخي انت سكرت المخور التونسي وحلال لي المخور بالوصفين.